هلا فتنا على البيت، انت وين صرتي؟ أنا لسه بالطريق. أنت هالليلة أهملتني يا مهند، بس معلش. كرمالي لا تعصبي. بكرة الصبح بدي فيه بكير. كتير عم اسمع منك هالجملة. بكرة بنلتقي. يلا مع السلامة. أهلا وسهلا. أهلين فيك. شو كل شي تمام؟ إيه نعم يا بي. تصبحوا على خير. وأنت من أهلا. وأنت بخير. تصبحوا على خير كلكم. لوين؟ بدي أتمشى بالجنينة. الجو حلو اليوم. أها، شو بو هذا جن؟ لا عشقان. تعي. اليوم ما شرب كتير، هو سكران من دون شي. أهلا وسهلا. مدام فيروز نايمة شي؟ إيه نعم، حتى ما شربت الحليب. تصبحي على خير. وأنت بخير يا بيك. تعال نطلع بالأسانسير وخلي الشباب يطلعوا على الدرج. تصبحي على خير حبيبتي. وأنت بخير. تصبح على خير يا وأنت بطل. بخير. شكرا كثير على هالسهرة، كانت ليلة حلوة كثير. نحن بنتشكرك، سنة خير عليكي. سنة حلوة. يسلموا كثير. تصبحوا على خير. الهدايا ضلوا بالسيارة، بيجيبوهن الصبح. رح قلن يجيبوا لكم إياهن. تعبانة شي؟ كثير. شو صار؟ اجوا كلهم وعرفوا انه نحن برات البيت؟ لا لا، دبرت حالي. شو صار معكم؟ عم انتظر. غسلوا لها معدتها ورح يطالعوها بعد شوي. طيب امتى رح تجوا على البيت؟ ما بعرف، بخبرك ونحن جايين. ها طلعت طلعت، رح سكر. ماشي. انتي منيحة؟ رح تمرق بكرة، أكيد رح ننساها تماماً. أنت كتير حلوة. كل عام وأنت بخير يا نجمة حياتي. Thank you.